ما يقدرش يعاود ال permis في ولاية اخرى ويربح كامل النقاط ويرجع الولاية اللي عايش فيها ويكمل يخدم مثلا؟ ما تقدرش. سؤال جا من حيث ايما ايما ايما، ندير لكم كيما شاف اكلي. اي اي قلبي اي قلبي يا خويا العزيز، عم بالك راك في الجزائر، ال permis ورقة والحكمك بوليس ونحيه لك وكاع. شريك راك في 2004، التقييم لك خويا العزيز. يحكمك بوليس هنايا ماشي ال permis، هذيك الورقه هذيك ما عنده ما يدير بها، راهي في ال système. البوليس عنده طابلات، عنده ميكرو لداخل. كي تحبس نتايا كيما راك تشوف البيرميات هذو كاع عندهم numéro تاع ال permis، يدخل ما يخسر عليك والو، تك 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 تك، permis، numéro تاع ال permis، تك تك. الى عطالك procès راهو ثم même تاع ال permis. راك نسيت ال permis في الدار، راك نسيت ال permis وحكمك بوليس في الماريكان، تمشي زايد ما على باليش 20 زايد، يدير لك procès، تقول له نسيت ال permis، يقول لك معليش اعطيني numéro ولا فوتو، توري له فوتو في التليفون، يشوف هذاك ال numéro واش يدير لك؟ يضربك procès. وال procès هذاك راهو في ال système في الماريكان كامل وفي كندا كامل. même في كندا يحكمك بوليس في كندا كيف كيف، système واحد، راهو في ال permis تاعك. فهمت خويا العزيز؟ واش من ولايه، واش من كذا، واش من كذا. انت مريض نتايا. انت راك صح راك في اوهايو مثلا، عندك permis تاع اوهايو، تروح لكاليفورنيا تقول لهم حبيت ندير permis، يضربوا في ال système، يقول لك هاوليك عندك وشنو هذا، عندك permis واحد اخر. راه هو tout un système. والبوليس كي يحكمك ينحي لك النقاط يا خويا، راهم يروحوا ماشي للورقه هذيك، هذه الورقة اللي راك تشوفها من اللور، هذه زياده، هذه برك ت présenter بها. بصح راهم عندهم كيفاش يقولوا، عندهم شغل، عندهم système، راهم المعلومات تاعك كاع محفوظة ثم وينحوا لك. وانت كي بالك هنا كينحوا لك كاع les points، يقول لك suspended drive license، كي هنا كينحوا لك ال permis، خلاصوا لك النقاط كاع. عم بالك راح ينحوا لك هذيك، هذه البطاقة اللي تشوف ما يخلوها لك هذيك، روح هاي لك واش دير بها. بصح كي يحكمك بوليس يلقى يخزر هكذا يضرب تما، يقول لك هذه خلاصوا لك نقاط، ما راكش ما لازمش تسوق، ثم يديك الحبس الى تسوق ب suspended driver license. فهمت كيفاه؟ اذا يا خويا انسى هذيك العقلية تاع الجزائر بلي permis حاجة physical. هذا ماشي physical، هذه حاجة راهي électronique، راهي في ال système، و les points هذو راهم tout un système. ان شاء الله تكون وصلت لك الفكرة خويا.